عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في المحاضرة المجانية هذه. donc باش نحكيو فيها على ال marketing digital. اسمه marketing digital بالفلاقي pour la simple raison اللي هي c'est une simplification، معناها تسهيل وتبسيط للمعلومات اللي حاجتكم بهم على ال marketing digital. donc نعاود نفسر، هذه محاضرة مجانية معمولة للعباد اللي تحب تتعلم ال marketing digital، اللي تحب تفهم شنو هو ال marketing digital. باش تتسجل principalement راهو من غير مونتاج، من غير حتى شيء. اذا فما استفسارات ولا حاجة تنجموا تتواصلوا معايا على انستغرام ولا على اليوتيوب ولا على لينكدين ولا حتى على تيك توك، معناها نجاوب على المساجات نتاعكم. donc نبداو في ال formation نتاعنا نحن. alors ال marketing digital شنو هو؟ باش نشوفوا شنو هو الصعب، باش نفهموا على شنو باش تحكي ال formation هذه. donc البرنامج نتاعنا نحن باش نكونوا عندنا introduction ميلو، باش نحكيو على شنو هو ال marketing digital، باش نتعرضوا لل définition، سميت انا بطاقة التعريف نتاعو هو، شنو نعملوا به ال marketing digital، شنو هما المراحل اللي نستعملوهم فيه هو باش نخدموا، اللوازم باش نجموا نقدموا، ومنين نبداو ال marketing digital. من بعد هي نتعداو l'étape 2 اللي هي باش نحكيو principalement على les canaux تاع ال marketing digital، والا كيفاش نجيبوا معناها كليونات من ال marketing digital. ال marketing digital donc اول حاجة لازم نفهموها اللي هو ماهوش مربوط بعمر. ما تقولش عمري 60 ولا عمري 50 ولا 40 راهو ما نجمش نعمل، ولا عمري 12 سنة، راهو quel que soit العمر نتاعك تنجم تتعلموا. اليوم les outils هذوما ولاو متاحين للناس الكل، اي انسان ينجم يتعلم الحكايات هذوما، راه ماهمش صعاب. bien sûr اذا كان باش تغزر له انت كجبل كامل راهو باش تغزر لك صعيبة ياسر، لكن اذا باش تغزر له انت من نظرة انسان يحب يبدل حياته، ولا من نظرة انسان يحب يتعلم حاجات جدد، skills جدد ولا حاجة، donc باش توري لك حاجة سهلة. donc لهنا الخيار خيارك انت، est-ce que باش تميزي على حاجة معينة وواضحة في ال marketing digital، والا تحب تاخذ الكل هكا ك approche globale. bien entendu اللي juste يحب يفهم شنو ال marketing digital، تنجم يكون عندك projet ولا حاجة وتحس اللي الامور معناها قاعدة تبعد عليك ولا قاعدة تهرب بيك، donc هذه المحاضرة هذه باش تعاونك برشا ان شاء الله وتفيدك ياسر. donc نبداو في ال programme. donc اول حاجة باش نتعرفوا على ال marketing digital. donc انا بالنسبة لي اذا كان تحبوا تتعرفوا عليه، اسمي صديق ديماسي، je suis spécialiste في ال marketing digital من عام 2009، معناها نخدم في ال domaine. كنت خدمت على plusieurs projets، principalement نخدم على ال e-commerce اكثر حاجة توا. نقري زاد كيف كيف في l'ISCA Business School، قاري في Collège de Paris، قاري في l'IHEC نتاع سوسة، نقري principalement marketing digital، publicité en ligne. donc ال formation هذه باش نشوفوا فيها شنو هما les nouvelles technologies. donc هنا اذا كان عندك un obstacle ولا ماكش متقبل مليح التكنولوجيا الجديدة باش نفهموا شنو هي، اذا كان عندك un conflit de génération، ترى في الصغار يعملوا في حاجات انت ماكش فاهمهم، كيف كيف باش نحاولوا نفهموهم، واللي يحب bien sûr يتلانسا في ال marketing digital. donc اول حاجة باش نفهموها اللي الحاجات هذه القديمة نتاع التليفون القديم اللي بالخيط واحد وكل، راهو وفاء الوقت نتاعها. معناها ça veut pas dire اللي هي حاجة ماهيش باهيه، بالعكس هو c'était un passage تعدينا به الناس الكل. توا كي راهو تليفوننا كيما هذا شيخوا عليه الناس الكل بالضحك كيفاش كنا، لكن ال marketing digital هو évolution، هو تطور للحاجات اللي ريناها قبل. donc قبل بالنسبة للعباد اللي تتذكر مليح مليح، قبل un commercial كان يهز التليفون، كان لازم يعدي سوايع باش يطلب، ينيغوسي، يلوج شكون باش يشري من عنده، شكون باش يبيع. ما نعرفش، ناخذ un exemple، اذا كان انت عندك un centre de formation وتلوج على كليونات، كان لازمك تجيب l'annuaire هذاك الكبير نتاع télécom وتلوج على نوامر الشركات اللي باش تبيع لهم، والا كيف كيف اذا كان انت un représentant médical ولا حاجة، لازمك تلوج على نوامر الطب الكل باش تنجم تكونتاكتيهم، والا اذا كان عندك un produit باش تبيعه، كان لازمك تدور بالفلايرات وتفرق. donc هذوما الكل ce sont des technologies قديمة ولا des techniques plutôt قديمة كنا نستعملوها. اليوم ال client تاع اليوم ماهوش ال client تاع البارح، ال client تاع اليوم هو client informé grâce à internet. donc هو client عارف روحه شنو يحب. بالنسبة لي هو ما يحبش المرج، surtout ما يحبش يكون يطلب كل نهار ويقعد يبروبوزي عليه. au contraire هو ماذا بيه هو يلوج على الحاجة ويلقاها. donc تبدلت المعطيات، في عوض انت يلزمك تلوج على ال client، يلزمك انت تظهر لل client. donc هذا هو الفرق principal في الحكاية بين قبل كان ال client يبدا قاعد وانت تلوج عليه. اليوم بال marketing digital ال client عنده un besoin ويلزمك انت تطلع من الاولانيين. pour répondre à son besoin. Donc هذا le changement principal، نحفظوها مليح مليح الحكاية هذه، خاطر هي القلب نتاع الحكاية الكل. Donc ال marketing قبل c'était un marketing traditionnel. L'inconvénient نتاعو، فهمتني، كان غالي ياسر. مش الناس الكل تنجم تعمل publicité، مش الناس الكل تنجم تفرغ des flyers، مش الناس الكل تنجم تعمل publicité في التلفزة ولا تشري panneau publicitaire. Donc ال coût كان غالي ياسر. واكثر حاجه كانت مقلقة هو انه ما فماش des outils de mesure d'efficacité. يعني انا اليوم كي نصرف، ما نعرفش، نحكيو على des chiffres énormes قبل، معناها تجي l'opérateur téléphonique ينجم يصرف لك مليارات معناها على campagne رمضان. Est-ce que فما impact باهي والا لا؟ ما يعرفش، على خاطر هو تلقاه صرف في الراديو وصرف في التلفزة وصرف على des panneaux publicitaires وعامل des actions في بلايص اخرين. Donc du coup مصاريف نتاعو ياسر، لكن اما هو احسن canal ولا احسن حاجة جابت له ما يعرفهاش، على خاطر ما فماش des outils de mesure. اليوم بال marketing digital نشوفوا معناها في niveau avancé من الحكاية هذيا، les outils معناها ولا les technologies هذوما فيهم الكل des outils de statistiques باش تعرف قداش جاب لك من client ولا قداش شافك من واحد. Donc كيما ترى في فيسبوك، تهبط publication تعرف قداش من واحد عمل لك like، تعرف شكون عمل like، تعرف وقتاش هبطت، قداش شافوها من واحد. هذوما الكل ما تعرفش اذا كان تعمل panneau انت publicitaire، ما تعرفش قداش شافوا من واحد. تعرف juste ان انت عملت panneau publicitaire. Bon، peut-être كثر التليفونات، الله اعلم، من ال panneau مش من ال panneau، لكن ما عندكش un chiffre exact. Donc ال digital اليوم هو حاجة omniprésente، يعني واقع ما نجموش نبعدوا عليه، هو حاجة موجودة في حياتنا، يلزمنا نقبلوها كما هي، لكن يلزم نعرفوا زاده كيفاش نستغلوها، على خاطر هو كنز يخول لنا باش نوصلوا لل consommateur final بطريقة سريعة ياسر. Donc يلزم نعرفوا كيفاش ناخذوا الموضوع بجدية ونخدموا عليه باش نجموا نوصلوا خدمتنا لل client ات. حاجة اخرى مهمة ياسر في الفرق بين قبل وبين تو، انه قبل باش تعمل une publicité ولا باش تعمل du marketing ça coûtait très cher. قبل نتذكر انا مليح مليح كي خدمت في ال domaine de la com، معناها في تونس نحكيو على 100 client يعمل في ال publicité اكا، ما كانوش عندنا اكثر، اللي هما les produits laitiers principalement، l'agroalimentaire و les opérateurs téléphoniques و les universités privées وقت اول ما طلعوا. Alors que توا معناها حتى ما عندكش شركة تنجم tu fais de la publicité، معناها حتى عندك فكرة نتاع مشروع تنجم تلانسي une publicité باش تجرب تسوق للمشروع نتاعك. اليوم donc تنجم تربح برشا فلوس à travers ال marketing digital، que ce soit باش تعمل freelance اذا كان تعلمت des techniques باش تخدم بهم وتعاود تبيع un service، والا اذا كان باش تلانسا في ال e-commerce، ولا اذا تحب حتى تحل agence نتاعك انت. Donc اليوم راك تنجم تعمل ياسر فلوس à travers les outils هذوما، à travers les canaux هذوما. كيفاش؟ اتون نشوفوا من بعد. Donc شنو حكايته ال marketing digital هذا؟ ال marketing digital هو كيما تفريق ال flyer، كيما ال publicité اللي في التلفزه، كيما ال publicité اللي في الراديو، كيما les appels téléphoniques اللي كنا نرى فيهم، نفس ال concept هذاك، لكن المرة هذه ولا يصير على انترنت. يعني في عوض ان نجي نفرغ لك flyer، نولي نهبط لك des publications في انستغرام ولا في فيسبوك. في عوض نعدي الفيديو نتاعي في التلفزه، راني باش نعدي الفيديو نتاعي على فيسبوك ولا على انستغرام ولا على تيك توك. في عوض نعمل لك un annuaire بالورق، باش نعمل un annuaire sur le web. Donc هما نفس التكنولوجيات، نفس les techniques القدم، لكن نستعملوا فيهم بالتكنولوجيا الحديثه. Donc هذا هو شنو هو le marketing digital globalement، c'est l'utilisation تاع les outils هذوما باش نوصل للحرفاء نتاعي. Donc grâce لل marketing digital هذا شنو تنجم تعمل؟ اهم حاجة انك انت tu peux générer du chiffre، تنجم تربح فلوس. هذه هي الخلاصة نتاع الحكايه، انك انت باش تبيع منتوج نتاعك، باش تبيع des services نتاعك à travers ال web ولا à travers des réseaux sociaux ولا à travers les moteurs de recherche. Donc انت لهنا باش تتعلم حاجات جديدة باش تزيد تربح فلوس اذا كان قاعد تربح، والا تتعلم تربح فلوس اذا كان ماكش قاعد تربح في فلوس بالكل. Donc نتعداو سيدي البطاقة التعريف نتاعو. Donc هو اسمه le marketing digital. تاريخ الولادة يتراوح بين 91 و 92، معناها الاكثر يقولوا عام 92. Donc l'adresse نتاعو وين تمشي تلقاه بالحق. معناها اليوم ولينا معناها حاجة نعيشوا بها في حياتنا، معناها ما ثماش دار ما فيهاش دار قداش من smartphone، ما فيهاش تلفزه connectée، ما فيهاش ordinateur. Donc لهنا معناها هو واقع نعيشوا به، لازمنا نقبلوه كيما هو، اللي هو حصيله نتاع donc un mariage بين ال marketing classique والتكنولوجيات الحديثه. Donc ركبوا مع بعضهم الزوز تسمى le marketing digital. مع العلم انه هو قبل كان اسمه le web marketing، على خاطر هو كان مبني principalement على les moteurs de recherche اللي هما ياهو وقتها وجوجل، ومبني على شوية emailing. ومبني على شوية publicité en ligne اكاهو. À partir من 2012 2013 بداو يطلعوا les applications mobiles وطلعوا les réseaux sociaux، معناها notamment فيسبوك قلب الدنيا وقتها واحد الكل كانت تذكروا، معناها بالنسبة اللي حضروا على الفيسبوك معناها في وقت الثورة واحد وكل. Donc من وقتها بدلوا له الاسم، ما عادش web marketing ولا اسمه digital marketing. Donc ال digital marketing هذا شنو هو يصلح؟ شنو نجم نعمل به ال marketing digital؟ اول حاجة يبدل لك حياتك، معناها pour être honnête، ماهيش تفدليكا. معناها بالنسبة للعباد اللي تتعلم مهارات تاع ال marketing digital راه حياتك تنجم تتبدل 180 درجه. Donc تنجم تطور ولا تبدا مشروع، اذا كان عندك مشروع موجود وتحط عليه une couche de marketing digital راهو تنجم تطور المشروع نتاعك. اذا ما عندكش مشروع راك تنجم تبدا مشروعك، تنجم تعمل حاجة جديدة ولا تتعلم حاجة جديده، وتنجم تحسن مهاراتك. معناها اذا كان انت تعرف juste une partie من ال marketing digital، تعرف gérer des réseaux sociaux وتزيد تطور في المهارات نتاعك، تتعلم تعمل la publicité، تولي عندك مهارات اكثر تنجم تخولك باش تربح اكثر فلوس. كيف كيف اذا كان انت قاري ما نعرفش في domaine في langue ولا في فلسفة ولا حاجة وحسيت انك انت ما عادش عندك مستقبل، راهو grâce ال marketing digital تنجم تتعلم شوية تكنولوجيا وتزيد عليها المهارات linguistiques اللي عندك انت في فن السرد ولا في فن الكتابة وتصنع منها carrière جديده. Donc اول حاجة لازم نفهموا ال marketing digital هذا يخلق لك de la visibilité، يعني يخليك تتشاف اكثر، ينجم يجيب لك des clients، ينجم يعطيك افكار جديده، ينجم يعاونك حتى باش تبيع اذا كان تحب تبيع اونلاين ولا اذا كان تحب تبيع les services نتاعك انت. يخلق لك donc interaction، يعني تفاعل مع الكليونات. Il te permet باش تعمل la prospection، معناها باش تلقى حرفاء جدد. عندك des données معناها قويين ياسر، تنجم تعرف الحرفاء نتاعك شنو يحبوا شنو ما يحبوش. واهم حاجة donc l'apprentissage. Alors بالنسبة ل l'apprentissage قوس نحلوه هنا صغير، راهو اللي يدخل في ال domaine هذايا يلزم يكون مستعد انه كل نهار يتعلم. راهو ال domaine مازال جديد، كل نهار تعلموا حاجات جديده. معناها الانسان خلقه ربي ديما باش يتعلم. فما مثل اللي يعجبني ياسر: لا زال المرء يتعلم ويتعلم، فان ظن انه علم فقد بدا يجهل. Donc ال domaine هذا كل نهار il évolue. اللي لازم نفهموه هو le concept global، ولازم نفهموا la méthode اللي لازمنا نعملوا نخدموا بها. Les techniques نتاع les outils هذوما راهو ils changent tous les jours. Donc لهنا point مهم ياسر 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 للناس الكل اللي قاعدين يتفرجوا في الفيديو هذه، راهو ما تركزش على التكنيك، ركز ديما على كيفاش نستعمل les outils هذوما. التكنيك يجي وحده وحده. يعني اليوم انا نجم نفسر لك كيفاش تخدم publicité فيسبوك ولا كيفاش تلانسي site e-commerce ولا كيفاش تبدا في مشروع في ال e-commerce، اما les outils اللي باش تتعلمهم انت راهو كيما انا باش نعطيك باقه نتاع des outils تخدمهم، كيما تنجم تلقى باقه اخرى. نجم انا نقول لك باش تعمل un site e-commerce مثلا يلزمك ووردبريس ويلزمك فيسبوك ويلزمك انستغرام، alors que انت كان باش تخدم الحكاية هذه في السعودية ولا في الامارات راهو يلزمك شوبيفاي ويلزمك تيك توك. Donc le concept يقعد ديما هو، الطريقة تقعد هي بيتها، لكن الادوات اللي باش تستعملهم هما اللي باش يتبدلوا عليك. والادوات الكل يشبهوا لبعضهم التالي، يعني كيما تدخل تجاري شوبيفاي كيما تجاري ووردبريس راهو في ال site c'est pratiquement نفس الحكايه. فما une couche تتبدل ولا فما des interfaces يتبدلوا ولا فما des termes يتبدلوا، لكن le principe il est toujours le même. Donc شنو هو الهدف هذا من ال marketing digital؟ علاش نعمل فيه هنا ال marketing digital ولا كيفاش باش نربح؟ Donc ال marketing digital فيه ياسر حاجات. فيه l'email marketing، donc كيفاش نبعث des emails للكليونات. راهو ماهوش ال mail اللي تبعثه انت juste لصاحبك ولا الحريف، راه نحكيو على des emails en masse تبعث ل 1000 واحد ولا 2000 واحد. كيفاش نستعملوا les réseaux sociaux اللي هما مواقع التواصل الاجتماعي، كيفاش نستعملوا les applications mobiles. Donc les applications mobiles مش باش نحكيو عليهم، فيهم شوية تعقيد côté technique. Le SEO اللي هو search engine optimization، اللي هو معناه محركات البحث. وعندك la publicité en ligne، هذه زاد مهمة ياسر. وعندك la création de contenu et le site web. Alors باش نحلوا قوس لهنا مهم ياسر، انه le point de départ ديما نتاع ال marketing digital ماذا بينا يكون un site web للي ينجم. Bien sûr اللي ما ينجمش يعمل un site web ماذا بيه ديما يحط في ال programme نتاعو باش يعمل site web، نتعرضوا للموضوع هذا من بعد. لكن لازم نفهموا حاجه، اللي le marketing digital في العالم الكل راهو le point de départ نتاعو بدا من ال site web. يعني الشركات الكل عنده ال site نتاعو وعنده les pages وعنده les moteurs de recherche، يجيب كل شيء لل site نتاعو. نحن في تونس malheureusement ماناش قاعدين نستعملوا في الحكاية هذه. احنا نجيو نخدموا كان فيسبوك انستغرام ولا نخدموا كان تيك توك ونقول لك اني نعمل في ال marketing digital. راهو هذاك c'est un seul canal من ال marketing digital. يعني كانك انت شركة تخدم commercial واحد alors انت تنجم تخدم 5 ولا 6 commerciaux. Donc نركزوا فيه مليح مليح الموضوع هذا. وال site web راهو هو نتاعك انت، يعني. فيسبوك غدوه ينجم يسكر لك ال page نتاعك، تيك توك ينجم يسكر لك ال compte نتاعك، انستغرام ينجم يسكر لك ال compte نتاعك، plateforme d'emailing تنجم تقول لك لا، ال domaine هذا ما عادش تحب يبعث، alors que ال site web نتاعك هو ملكك الخاص، كاينو حانوتك انت الخاص. donc ديما خمو، حتى كان ما عندكش un site web حطوا في les priorités نتاعك. donc l'avantage نتاع ال marketing digital، علاش نعملوا انا ال marketing digital هذوما؟ شنو نربح منه كيفاش نعملوا؟ اول حاجة راني نعمل un ciblage، وتو نشوفوا اللي القاعدة الكل في ال marketing digital مبنية على ال ciblage. اهم حاجة c'est le ciblage. ثاني حاجة c'est la flexibilité. la flexibilité نفسر لكم معناها بمثال ساهل ياسر. supposons انا اليوم عملت campagne publicitaire وعلقت des panneaux publicitaires في الجمهورية التونسية كامل، ويطلع في الاخر انا غلطت غلط، est-ce que ساهل ولا صعيب باش نحي؟ alors que انا اذا كان عملت une publication على فيسبوك وغلطت فيها غلطه، نجم نفيق بها من اول commentaire، نجم يبعثها لي صاحبي في capture d'écran، donc نفسخ la publication ونبدل. donc لهنا on est sur des outils très flexibles. Le coût راهو باش نبداو واضحين، في ال démarrage راهو ساهل، لكن ساعات ينجم يكون غالي. donc اما في ال démarrage راهو c'est très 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 facile et c'est pas coûteux du tout. Les outils de mesure اللي يعطيهم لنا، donc نجمو نقيسو à peu près est-ce que باهيين، est-ce que خايبين. en plus les outils كلهم gratuits اللي باش نقيسو بيهم. عندك des outils للصباح تخدم بيهم، donc تنجم تخدم فيسبوك، انستغرام، تيك توك، جوجل، جوجل مابس، تعمل site web، تخدم des plateformes d'emailing. donc vraiment les outils à gogo تنجم تستعملها. le changement، تنجم تبدل في اي وقت، تنجم تبدل ال publicité نتاعك في اي وقت، تنجم تبدل حتى l'activité في اي وقت، تبدل اسم ال page، تبدل et tu changes d'activité. la diversification des canaux، donc ماكش partout تخدم بحاجة واحده. كيما قلت لكم، معناها بالنسبة للمواقع التواصل الاجتماعي اللي الناس الكل تخدم بحاجة واحده، لا، ماهوش recommandé. احنا ديما نقولوا ماذا بيك كان يبدا عندك une diversification d'outils. من بعد l'évolution، c'est un domaine قاعد يطلع بطريقة مزيانه ياسر، وبالحق معناها اللي صار حتى شيء قدام اللي مازال باش يجي، خصوصا مع ظهور الذكاء الاصطناعي. من بعد donc نتعداو ل les inconvénients. donc كيما عنده راهو des avantages، عنده des inconvénients. فماش حاجة يصنعها الانسان راهو ما فيهاش des avantages، des inconvénients. هذه معناها نظرية الكون، يلزم كل حاجة باهيه راهو فيها quelque part حاجة خايبه، donc لازم نعرفوهم باش نعرفوا كيفاش نتعاملوا معاهم. اول حاجة c'est la surcharge d'informations. donc اليوم نتصور فيكم ياسر قاعدين يسكرولي وكل، donc يجيك ياسر معلومات وما تعرفش شنو هو الباهي وشنو هو الخايب. donc لهنا c'est vraiment حتى l'utilisateur، donc انت كي باش تعمل une campagne publicitaire ولا باش تحكي تنجم تتعدى inaperçu. ولهنا تنشوفوا من بعد اللي le taux de conversion، معناها نسبه تحويل المشاهد الى حريف، تطيح ياسر في ال marketing digital. la maîtrise، يعني باش تميتريزي les outils الكل يلزمك شوية وقت، يلزمك شوية صبر، يلزمك شوية خدمه، donc ما تنجمش تميتريزي les outils الكل. la dépendance، انك انت tu dépends ديما من des plateformes تحط لك هي algorithme، يعني خوارزميات، وتحكم عليك هي كيفاش باش تخدم باش تنجم تطلع، sinon ما تطلعش. la confidentialité، لازم تعرف اللي ال data نتاعك ماهيش الكل عندك انت ولا كل ملكك انت. le contact، donc لهنا ينقص ال contact humain، donc البيع ديما يكون اصعب على خاطر ال contact humain عمره ما يتبدل، لكن واقع ولينا نبيعوا à travers les outils هذوما. et les ressources، راهو معناها surtout احنا في تونس راهو c'est pas évident باش تلقى des ressources. راهو ساعات معناها تنجم profil على profil ما تلقاش، donc من اصعب الحاجات ان تلقى des ressources. ولهنا ديما نشجعوا انه العباد تفورمي وتدخل في des process de formation. donc نتعداو توا للمرحلة الثانية اللي هي باش نفهموا شنو هما les étapes نتاع ال marketing digital. donc لهنا في ال marketing digital فما des étapes à suivre. اذا كان طبقوا les étapes هذوما في خدمتنا الكل راهو تسهل علينا الخدمه. donc هذه هي السر نتاع الخدمه. donc لهنا انا ديما نقولها، هذه كيما باش تتعرف على انسان. كي تتعرف على انسان، اول حاجة يلزمك تاتيريه، اول حاجة يلزمك تجلب الانتباه نتاعو. ثاني حاجة من بعد تونجاجيه. donc supposons تعرفت على انسان، تعرفت على راجل، تعرفت على امراة محلاه، donc عجبتوا بعضكم، اول حاجة باش تعملها vous allez engager une discussion، donc باش تخلق حكاية بينك وبينه. من بعد شنو باش تعمل؟ يلزمك تكونفيرتي الحكايه. donc ما نعرفش، عجبتك بنيه ولا عجبك وليد، على السلامه، محلاك، كذا، عجبني، تفضل قولك نعملوا قهوه. donc لهنا عملت conversion. une fois عملت conversion وعجبتوا بعضكم، لهنا il faut fidéliser، donc باش تطور العلاقة اكثر. donc اول étape c'est attirer العباد، ثاني étape c'est engager العباد. donc l'engagement يصير à travers des commentaires ولا à travers des likes ولا à travers des messages. convertir، donc باش نردوا حريف من عندي انا، donc لهنا systématiquement باش نبيع له حاجة ولا باش ناخذ من عنده les adresses mail و les coordonnées ولا باش يصنع compte على ال plateforme نتاعي. et fidéliser، باش نردوا حريف. عندي انا. Donc الاربع مراحل هذوما كيما فسرت لكم: attirer، engager، convertir و fidéliser. Donc l'attraction، انك انت في المرحلة هذه باش تجيبوا ال site نتاعك انت à travers des réseaux sociaux ولا اللي هو، ولا حتى باش تاتيري على un réseau social باش يعمل لك follow. Donc من بعد هي engager، donc باش تردوا هو il est engagé معك انت، donc soit باش يعمل des commentaires، soit il va participer في des webinaires، ولا باش يعمل des interactions على les réseaux sociaux. من بعد هي donc باش تكونفيرتي، donc باش تخلق un engagement معه هو. من l'engagement باش تردوا soit يتيليشارجي، soit يسانسكري ال newsletter نتاعك، soit يشري un produit من عندك انت، ومن بعد باش تردوا حريف، donc fidèle ليك انت. نجيو لهنا donc الخلاصه. Donc اذا كان استعملنا les étapes هذوما كل وصلنا on a fidélisé، donc الحريف هذا ولا fidèle. كي يولي fidèle شنو باش يعمل؟ باش يولي يحكي عليك. لهنا نطبقوا القاعدة اللي كانوا يقولوها جدودنا: اللي سماك اغناك. كيف كيف حتى على les réseaux sociaux راهو ولا على digital marketing، راهو اللي سماك اغناك. معناها اذا كان الناس بدات تحكي عليك بالباهي ولا يكومونتيو عليك في البلايص ولا يريكومونديو فيك، راهو باش يكونوا لك une source نتاع خدمه. Donc كيفاش نعملوا هذا ال marketing digital؟ لهنا donc القاعدة الاولى حكينا اللي هي attirer، engager، convertir، fidéliser. توا سر الخدمة الكل في البلايص الكل ان احنا نصنعوا محتوى، contenu. من بعد ال contenu هذا on va le diffuser، يعني باش نسيبوه، ومن بعد باش نكونفيرتيو. ناخذ مثال ساهل ياسر: كي باش نعملوا site web، راهو باش نعملوا contenu لل site هذا باش نحطوا ال site sur internet، يدخلوا العباد على ال site هذا باش يجريو كونفيرتيو. كي نعمل compte انستغرام، راني باش نصنع compte انستغرام باش نهبط فيه محتوى، باش نسيب المحتوى للناس، باش يعجبهم الناس، باش يبعثوا لي ميساجات، باش يوليو حرفاء. Donc وين ما نمشيو ديما نصنع contenu، من ال contenu نسيبو، من التسييب هذاك يلزم نرجع. Donc قبل ما نهبط اي contenu، قبل ما نهبط اي حاجه، ديما يلزم نخمم هذا باش نعملو الواش. Donc السر الكل في الخدمة هي صناعة محتوى، بعد من المحتوى باش نحطه في plateforme معينه، من plateforme معينة باش يتسيب، كي يتسيب يلزمو يرجع لي une conversion. Donc واضحة العملية نتصور هنا وسهلة ياسر. يلزمنا نشوفوا توا إذا كان نحبوا نتلانسيو في ال marketing digital شنو لازمنا. Donc est-ce que pour se lancer حاجة صعيبة ولا حاجة سهلة؟ أنا نقول لكم راهو أصعب حاجة في ال marketing digital هي المواظبة على ال apprentissage. يعني ما تجيش تاخذ ال marketing digital. لهنا الغلطة اللي يغلطوها الناس الكل، يشد يخدم لك على ال marketing digital، يقعد 3 4 شهور ويقرا يقرا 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 يقرا، وبعد يقول لك لا حكاية صعيبه. راهي اكبر غلطه هي هذه. Déjà احنا المحاضرة هذه الهدف منها انك انت تكتشف de quoi il s'agit، اما يلزمك تختار حاجة واحدة وتبدا بها. رد بالك تاخذ ال marketing digital كامل وتحاول تفهم. Donc c'est un domaine dynamique، راك انت تتعلم حاجة اليوم غدوه تتبدل. نردوا بالنا ناخذ juste الحاجة اللي حاجتي بها. Donc اهم حاجة c'est l'apprentissage en continu. تو انا مثلا بالنسبة لل intelligence artificielle مخصص بين 20 و 30 دقيقة في النهار، نتستي حاجه، نجرب حاجه، نقرا على حاجه، كل نهار 30 دقيقه، تلقى روحك بعد عام tu maîtrises l'outil. Alors que كان تشد انت حاجة تقعد شهر كامل تقراها، تقلق منها، تفد منها، تتلفت بعد شهر تلقاها تبدلت الكل، تلقى روحك ما خلطش. Donc c'est un domaine en pleine évolution، en pleine expansion. نردوا بالنا نقراو ديما بشوية الحاجات اللي حاجتنا بها. Donc اذا كان تحب تتلانسا انت في ال marketing digital، يلزم اهم حاجة تبع شنو هي ال tendance، شنو اللي ماشي. مثلا في الوقت نتاعنا نحن في تونس les réseaux sociaux هم ماشيين، محركات البحث ماشيين ياسر، l'intelligence artificielle ماشيه، مواقع الويب زاد كيف كيف ماشيين. راهو في تونس قاعدين نصنعوا ياسر في مواقع ويب، فما تطور كبير ياسر في ال domaine هذا. Donc اللي ما عندوش site web انا ننصحه مثلا يعمل site web، راهو prochainement باش تلقى explosion كبيرة في ال nombre de sites web في تونس. Alors donc هنا ال secret sauce نتاع الحكاية هذه الكل، une fois انت قررت انك انت باش تتلانسا وباش تخدم، راهو ال contenu هو السر. Donc هنا باش تعمل un contenu، ال contenu نتاعي يلزم شنو يكون؟ لازم يكون مناسب لل audience اللي انا اخترتها. Donc لهنا من اهم الحاجات في خدمة ال marketing digital باش نتلانسا، اهم حاجة يلزمني نفكر في ال contenu نتاعي، وال contenu ما يلزمنيش نحلم. نردوا بالنا مليح مليح في الحكاية دي، راهو كي نعمل contenu يلزم نبدا قاري حساباتي. اذا انا مازلت débutant وما عنديش projet وما عنديش حتى شيء، ما نحاولش نصنع contenu كيما عباد عندها 200,000 وعندها 300,000 followers. لا، لهنا فما طرق كاملة في صناعة المحتوى ونحكيو عليها من بعد. في صناعة المحتوى نردوا بالنا، راهو parmi les secret sauce انك تبدا بحاجات صغار وتقدم. رد بالك ما تحاولش تبدا بحاجة كبيره. اكبر عدو نعمل حاجة على قاعدة صحيحه ولا ما نعملهاش. رد بالك. يلزمك تبدا، اهم حاجة تبدا، وتبدا baby steps، حاجات صغار تخليك تقدم. donc ال secret sauce كيف كيف ما زلنا لهنا. donc يلزمك تميزي على canal واحد. ما نجموش ندخلوا في ال marketing digital ونقول انا سيدي باش ندخل من الاول باش نعمل site وباش نعمل فيسبوك وانستغرام وتيك توك وباش نفلق الدنيا كل. راهو هذه حكايات نتاع ناس عندها برشا فلوس. اللي يحب ينجح في ال marketing digital يلزم يميزي على حاجات صغيره، يلزم يميزي على un seul canal. تنجم تميزي على انستغرام كهو، تنجم تميزي على تيك توك كهو. ça veut pas dire ما تكونش موجود في البلايص الكل. ردوا بالنا، راهو كي نقولوا هكا راهو معناها انا كان باش نبدا راني باش نركز على حاجة واحدة، نقول OK انا باش نصنع contenu لتيك توك، نعرف جماعة تيك توك شنو يحبوا. راهو كي باش نخدم ال contenu نخدمو من الاول تيك توك، كي باش نخدم site web راني من الاول ناوي على جوجل، باش نطلع في جوجل راني من الاول ناوي نطلع على فيسبوك. لهنا باش نميزي على حاجة ونبدا نخدم عليها. le fait اني انا صنعت فيديو على تيك توك باش ننزل نحطها في الانستغرام راه ما يقلقش. اما ما نجيش نخدم فيديو للتيك توك وفيديو للانستغرام وفيديو للسناب شات وفيديو لليوتيوب، معناها على sujet واحد نصنع plusieurs vidéos، راهي ما تمشيش هكا. راهو نصنع في بلاصة واحدة ونركز في بلاصة واحدة، كي ننجح فيها مليح مليح نلم ما نعرفش نلم منها 1000 clients صحاح من البلاصة هذيك، وقتها je peux diversifier. اما je peux pas diversifier من الاول. راهو اليوم فما كبار عندهم 100,000 followers ويخدم على canal واحد اكاو، تلقاه عنده فيديوهات على انستغرام اما ما يقراش les commentaires على انستغرام، ما يقراش les messages على انستغرام، التركيز نتاعو كل تلقاه على اليوتيوب. donc نركزوا مليح مليح في الحكاية هذه. راهو ديما غلطه هذه يغلطوها الناس الكل، يجي يحاول يميزي على les canaux الكل. ردوا بالنا، نحط قدامي هدف واحد و cible وحده باش نخدم خدمة سهلة باش نبسط الامور على روحي. شنو لازمني donc انا لهنا ولا قداش لازمني فلوس؟ هذا سؤال ديما يطرحوه العباد. شنو لازمني باش ندخل marketing digital؟ est-ce que تكلف غالي ما تكلفش غالي؟ لهنا السؤال هذا الاجابة عليه سهلة على الاخر، تبعوني مليح مليح. donc est-ce que لازمني local ولا non؟ لازمني يكون est-ce que لازمني capital راس مال؟ لا، ما لازمنيش راس مال. راهو باش نبدا راهو حتى براس مال صغير، راهو ساعات بصفر تنجم تبدا. انا شخصيا بديت des projets بصفر في ال marketing digital وقدموا. فما ناس بدات بصفر، فما ناس بدات بمليون، فما ناس بدات 500,000. راهو كل قدير وقدره. فما un minimum d'investissement c'est sûr، ما ثماش un business، فما un investissement personnel في الخدمة وفي الوقت اللي باش تحطو، oui فهمتني. اما investissement كبير راهو هذاك ماهوش ال sujet نتاعنا نحن اليوم. نحن لهنا نحكيو على الناس اللي تحب تدخل investissement صغير والا ما عندهاش فلوس بالكل. est-ce que لازمني فريق ولا؟ تنجم تخدم اذا كان تحب، فما شكون يعاونك باش يجاوبك على المساجات، فما شكون ما نعرفش باش يعاونك باش يخرجك الكوماندات، لكن تنجم من الاول انت في démarrage تنجم تخدم وحدك، راه ما تستحقش فريق. est-ce que نشري page قديمة ولا؟ اذا page في ال thème نتاعك انت وفي ال cible نتاعك انت اللي تحب عليها اي. اما اذا كانك باش تشري page خاطر فيها 20,000 ولا 100,000، راهو من الغلطات الكبار اللي تنجم تعملها في حياتك، surtout في ال démarrage. est-ce que يلزمني نبدا على قاعدة صحيحه ولا لا؟ كيف كيف ردوا بالنا، هذه غلطه نعاودوها ديما. ردوا بالنا من حكاية راني يا اما نبدا حاجة على قاعدة صحيحه، لا ثماش حاجة على قاعدة صحيحه. انت كي تجي تبني دار تبنيها يا جوره يا جوره، تحب كي تبني projet تبنيه من نهار الاول كامل ما تنجمش. كيف كيف ال projet كيما المرمى راهو يتبنى بالياجوره بالياجوره وبالكعبه بالكعبة، ويصيروا غلاط ونكسروا ونعاودوا ونصلحوا. c'est le même principe، راهو حياتنا كاملة مبنية على الحكاية هذه. والغلطة الاخرى اللي يردوا بالنا نغلطوها، نشريو 100 formation ونقراو 100 بلاصة، وهذا يقول لي حكاية وهذا يقول لي حكاية وهذا يقول لي حكاية. راهو ما فماش شكون صحيح وفماش شكون غلط، راهو هما ce sont des techniques، ce sont des méthodes، انت يلزمك تادابتيهم، يلزمك تزيد la couche نتاعك انت كانسان. خاطر اللي باش يشري في الاخر راهو باش يشري من عند انسان، راهو باش يشيخ على انسان، باش يعجبو، باش يقول الانسان هذا يعني لي، باش يشري من عنده هو، مش باش يشري خاطرك انت حاط $100 اكهو على فيسبوك ولا حاط $1000 على فيسبوك. OK باش يشري خاطر فما sponsoring، mais réellement ال produit اللي شافه يعني له والانسان اللي حكى له يعني له، هذه حاجة مهمة ياسر. est-ce que لازمني ديبلوم ولا؟ non pas forcément، surtout اذا كان باش تخدم ليك انت وحدك. اذا مستحق باش تدخل تخدم في بلاصة في شركة وتحب على شهرية وكل، peut-être يطلبوا عليك ديبلوم. اما بالحق راهو من les métiers اللي ما نطلبوش فيهم ديبلوم هو le marketing digital. معناها انا وظفت قداش من انسان عندي ما عمري ما طلبت عليه ديبلوم، بالعكس نشوف est-ce que مخه مستعد باش يتعلم الحكايات هذوما والا لا. alors ما شنو لازمني في الحكاية هذه؟ لازمني un PC performant. نعاود نقول ال PC لازم يكون performant. تنجم تنفستي في تليفونك ولا تنفستي في كرهبتك ولا تنفستي في الموتو نتاعك، كيف كيف هذا PC راهو matériel الخدمة، لازم حاجة تتجاوب معاك باش تحبك في الخدمة. لازم connexion internet باهيه، نعرف اللي حاجة صعيبة ساعات في تونس، لكن فما des connexions راهو مش خايبين. يلزمك un smartphone performant، surtout كان باش تصور ولا باش تعمل فيديوهات ولا باش تعمل، donc لازم تليفون باهي. يلزمك carte. technologique اذا كانت تستحق publicité ولا باش تخلص des outils برا. يلزمك ياسر volonté، هذوما اهم حاجات. يلزمك برشا persévérance، يلزمك un bon entourage. لهنا ركزوا مليح مليح على l'entourage، راهو l'entourage اكثر حاجة مهمة انا بالنسبة لي. راهو كي تبدا bien entouré وعندك ناس تحب تتعلم معاك وعندك ناس تحب تقدم، راك تقدم. اذا كان عندك ناس toxiques وقاعدة تقول لك سيب عليك واخطاك وجا نعملوا حاجة اخرى، راهو لا. حاول entourer روحك بعباد كيفك انت، qui partagent نفس الفكرة نتاعك انت. ماذا بيك واحد ولا زوز، قلل ودلل، يقدموا بيك وما يخرجوش بيك. الحاجة الاخرى، يلزمك ديما une formation continue. donc ننصحك انك انت تكون منظم في الحكاية هذه، تعمل 10 minutes par jour، 20 minutes par jour، كل قدير وقدره. يلزمك un planning réaliste، ما تحطش قدامك احلام تغلط فيهم وتغلطوك. ويلزمك quelques outils simples، donc نشوفوا من بعد les outils شنو نخدموا بهم. donc بالنسبة لل carte technologique، نتصور الناس الكل تعرف ال carte technologique. carte technologique تخولك انك انت تصرف مليون je pense ولا حتى ال 10 ملايين. فما زاد فلوسي، تلقاو ال lien تاع فلوسي كانك، ولا اذا كان تحبوا نبعث لكم un lien pour s'inscrire في فلوسي، donc كيف كيف تلقاو un lien. فلوسي زاد elle vous permet باش تعمل الحكاية هذوما، كان مانيش غلط une application تونسيه. donc la carte technologique تعطيك مليون de dépenses في العام بالنسبة les personnes physiques، اذا à condition يكون عندك diplôme bac، وال personnes morales يعني الشركات عندك الحق في 10 ملايين. donc هذه تطلبوها auprès de votre banque، ولا يظل البوسطه زاد تعطي des cartes technologiques. ال planning مهم انك يكون عندك un planning واضح. رد بالك تبدا تخدم كيما جاي، ماذا بيك تحط قدامك planning باش تنجم تقدم. donc ال sous-traitance، donc اذا كان باش sous-traiter، فما حاجات تنجم ت sous-traiter هم كيما référencement naturel ولا كيما la publicité، اذا كان ما استحقش شكون يجيري لك من الاول، لكن ماذا بيك تتبع. donc نشوفوا توا مع بعضنا شنو هما les avantages وشنو هما les inconvénients. donc بالنسبة les avantages تاع ال sous-traitance، كي نعطي حاجة en sous-traitance راني باش نربح l'expertise. ينجم السيد اللي باش نخدمه يكون expert في الحكاية. ال coût، contrairement اللي يظهر لك، راهو ساعات تجيب agence تطلب عليك مليون ونص ولا تطلب عليك 2 ملايين pour la gestion de la page، alors que تلقى واحد community manager يخدم معاك 500 دينار، لكن l'agence راهي تربحك اكثر فلوس خاطر l'agence عندها un savoir-faire اكثر. donc لهنا اذا كان انت مستعد ت investir وت former une équipe وتحضر une équipe en interne، tant mieux، على خاطر le marketing quand il est géré en interne يكون اوضح ويكون اسهل وتكون فما une fluidité معناها في الخدمه. اذا كان ماكش مستعد، راهو une agence ساعات تكون خير. ال temps لهنا زاد مهم ياسر، le facteur de temps، ينجموا يربحوك ياسر وقت. L'évolution، donc l'agence ديما تتبع في les tendances، تكون donc تعرف فماش ما فماش، تنجم ت recommander لك. donc لهنا ce sont les avantages نتاع ال sous-traitance. Les inconvénients نتاع ال sous-traitance، راهو معناها le contrôle il est un peu perdu، فما la dépendance، donc on dépend toujours معناها d'une agence، les accès واحد الكل ينجموا يسكروهم عليك، malheureusement يصيروا معناها مشاكل كيما هكا. نحاول احنا ديما ننصحوا معناها انه يكون عندك انت l'accès total وانت تعطي une agence. وماذا بينا ديما الحكايات معناها les ruptures de contrat ديما يوفاو à l'amiable. راهو معناها ياسر عباد تضرت من الحكاية هذه، وما نحبوش الخايب احنا لا les agences لا للعباد اللي عندها projet. La communication زاد، ساعات l'expert مثلا هذا ما يفهمش مولا ال projet، donc la communication elle est très importante. Et la sécurité، donc surtout في ال data نتاعك انت ولا حاجه، donc كل شيء partagé عند l'agence، كل شيء، donc هنا فما un petit risque. Donc voilà، donc هذه مقدمه كانت نتاع ال marketing digital. Donc تابعوا معنا ان شاء الله في ال module 2 باش ندخلوا نشوفوا les canaux، donc باش تكون اطول شويه، donc نسحقوا بزايد التركيز من عندكم انتم.